السلام عليكم، اشلونك يا؟ صلي على محمد. اللهم صل على سيدنا محمد. جوعان، ما تفطرني؟ بلا، اشرب. بلا والله. والله افطرك. ايش فطرني عمو؟ ايش تريد افطرك؟ الله حيو، الله يعطيك الصحة والعافية. الله يعافيك. عمو، اريد اسالك سؤال. ايه. وربحك سمكة تفطر بيها. ايه. وادي راسي وامشي. ايه. ايش اسمك اول مرة؟ ابو العداله. اي ابو العدالة، ايوه. هذا والله. بدون هالضحكة. إيه. عمو ابو العدالة. إيه. 1 + 1. اثنين. موسى من هالعينتين. خادمك عمو، اعطيني سمكة ابو العدالة الطيب. يا عمي ابو العدالة، والله يرحم امك وابوك ويستر عليك وعلينا وعلى امة محمد. الف عافية عمو. هذا جاء. خادمك عمو، لسه لك كمينة. اخبارك؟ الاسم بالخير عمو؟ ابو عمار. حي ابو عمار الغالي، تاج الراس. عم ابو عمار. عيوني. فطرني، انا افطر عندك. عوز هاي عيني وهاي عيني. فدوى هالعيون اروح. تاج راسي عمو، خادمك دقائق وش عيوني. عمو ابو عمار. تمرني. بخيل ما يصلي عليش عمو ابو عمار. صلي على سيدنا محمد وال سيدنا محمد. الله يحييك عم ابو عمار. حبيبي حبيبي. وين سمكة العم ابو عمار؟ تسلم تسلم. احلى سمكة العم ابو عمار الغالي. وخادمك يعني، واذا القى ما شيلك شيلك عيوني. الله يعزك عمو.